السلام عليكم. الا كان عندكم مشكل ديال الكحه داخل وليداتي غادي نشارك معكم هذه الوصفه، سواء لوليدات صغار ولا حتى الناس الكبار. وصفه زوينه بزاف وصحيه وكتعالج، فبغيت نشاركها معكم بما انني كنخدمها. فما قديتش ندير تريبي لان ولدي راه كيف كتسمعوا الكحه كانت عنده مجهده. كناخذ ذروه ديال الجمل، نديرها كتذوب على نار مهيده بالطبع، ومن بعد كناخذ جوج البيضات. هنا درت جوج البيضات لان عندي وليداتي بجوج. معلقه ديال الكمون اللي كيكون طري، معلقه ديال سكينجبير حتى هو طري. الا كان عندكم سكينجبير طري حكوه كيكون افضل وكيعطي نتيجه اسرع. صافي في المقله اللي كنسخنها كندير فيها تقريبا واحد 4 المعالق ديال هاد الزيت ديال الذروه اللي ذوبت، وكنضيف عليها البيض. الا كانوا الوليدات كيبغيوه مخلط فخلطوه لهم، الا كانوا كيبغيوه عادي خليوها حتى كتشرب من الجهات بجوج، وكتشرب بالطبع هذيك الزيت ديال الذروه اللي ذوبنا. عطيوها لوليداتكم 2 المرات في النهار، مع الصباح ملي يلاه كيفيقوا، وفي الليل ياكلوها بلا خبز، ياكلوها بمعلقه ولا بالفرشيطه. وبالشفاء باذن الله. تعطيوها لهم حتى كيتعالجوا، وهي احسن وصفه انا كنستعملها لوليداتي حاليا. كنتمنى لكم الشفاء جميعا.